جرأة ببنادم حتى لهاد الدرجه هادي. تحياتي لك خويا وصال وعلي، تحياتي من هذا المنبر هذا اللي حطموا لك الاخ ديالك ودفنوه لك بقوه السحر اللي ذكرتو على الافهم ديالك وهبلوا لك اولاد الاخ ديالك. يعني واش تا الذنب ديال هاد الاولاد هادو؟ واللي قلت مشيت لعند فقهاء وكيقولوا لي اقرب ناس هما العائله اللي عطبت لي هاد الشيء هذا، وكتوجه الرساله للناس اللي اقرب ليك وكتقول لهم علاش بغيتوا تقتلوا لي حتى ولاد خويا، بغيتوا تهبلوهم لي. خوتي وخواتاتي السلام عليكم، كراكم دايرين؟ كي دايره صحيحتكم؟ نتمنىكم تكونوا في احسن الاحوال يا ربي امين. خوتي وخواتاتي ما نكونش طويله عليكم في بزاف، تبعوا الموضوع ديالنا اليوم على وصال وعلي وعلى ام لاله حاده مين يونس، راه خبر ايرجو. تبعوا الفيديو من الاول حتى الاخر باش تعرفوني علاش كنتكلم على لاله حاده. خوتي وخواتاتي في الله، وكثروا لي لايك المتتبعين الغاليين ديالي، كثروا لي لايك، ربي هو اللي غادي يزادكم من عنده، والله يعطيكم الف حسنات في الجنه يا ربي امين. خوتي وخواتاتي غنطرق الموضوع ديال وصال وعلي، وابخي غادي نطرق الموضوع ديال لاله حاده. غير تبعوا الفيديو غتعرفوني علاش راني نتكلم. اخبار راه ايرجو. وصال وعلي اللي سحروا الاخ ديال علي اللي سحروه، وبقى داكشي كيتكون له في الكرش ديالو، كينقص نهار على خوه، وتكون له الميكرو في المصران ديالو، ومسكين قاسو مرض السرطان، وفي التالي المصير ديالو هو الموت. هما كانوا كيجروا على الاخ ديالهم، كانوا يقولوا يمكن هذا الشيء ما كانش، ولكن فاش شافوا ولاد خوهم، فاش مات الاب ورجعوا ولادو هبلوهم سطوهم خلوهم تيقلعوا حوايجهم في الزنقه، ناض علي بقى تيجري مع ولاد خوه. فاش بقى كيجري مع ولاد خوه دابا داوا ولاد خوه، ولكن فاش كيمشيو عند فقيه ولا كيمشيو عند شي وحده ولا كيقولوا لهم اقرب الناس ليكم العائله ديالكم هما اللي عطبوكم. كيقول واحد المثل حسد لا، كما كنقولوا حنا عاند لا تحسد، ولكن هاد الناس كيحسدوا اخوتي خواتاتي وما تيعندوش، لان شحال من حاجه كيبغيو ينتقموا بها باليدين ديالهم. سيختو دابا راه هاد السحر منتشر بزاف، اي واحد تيهضر ولا تيتخاصم مع شي واحد ولا تيلتجئ لهاد الحوايج هادو الخايبين، سوا يعطبوا سوا يتقفوا العزبه سوا يهججوا بنادم سوا يعني خاص دائما بنادم يكون داير الاحتياطات ديالو داخليين. اول حاجه دائما كثروا القران اخوتي وخواتاتي في الله، دائما خرجوا استغفرك الله لا حول ولا قوه الا بالله، وقراو السوره ديال ياسين، وقراو سوره البقره. سوره البقره راه تتحمي الانسان 24 ساعه على 24 ساعه، يعني نعسوا بها وقراوها قبل ما تخرجوا من الدار ديالكم. راه السحر والعين راهم حق اخوتي وخواتاتي، وكاين شحال من عائلات هدمت وشحال من عائلات تشتتت. هاد الاخ هذا اللي خرج تيقول لك خويا قتلوه لي ولاد خويا كانوا غادي يهبلهم لي، وكيوجه واحد الرساله وهو مسكين وجهه صفر مليق هو والزوجه ديالو، كيقول اشنو بغيتو عند ولاد خويا، اشنو بغيتو عند خويا عاوتاني اللي مشى شرا واحد الطوموبيل بلا ما نسمي سميه الماتريكو، شرا واحد الطوموبيل ديال شراها ب7 مليون، وناضو حسدوه عاوتاني علاش يشري داك الطوموبيل. قال لك مده عام دار قناه وكان كيجمع شويه بشويه، شرا ب7 مليون، وناضو عاوتاني حسدوا الاخ ديالو بغاو يكملوا له الباقي، خلوه ما تينعش في الليل الله يستر تيتهجهج. ولكن كنقول انا لهاد الناس اللي قطع رحمتهم رحمه الله، واش تا الضمير ديال هاد الناس هادو؟ وخمموا نهار تمشيو قبركم شنو غادي تديو معاكم؟ عندكم يحسب لكم راه ربي سبحانه وتعالى كيقول لك لا يفلح الساحر من حيث اتى، لان الساحر راه ما غاديش يفلت منها، راه ماشي لجهنم خالدون فيها، هو حطب نتاع جهنم، هو اللي غادي يبقى يجمع الحطب لجهنم الكحله كيتكوى فيها وكيجمع الحطب ليها. علاش اخوتي علاش هاد الجرأه وصلت بكم حتى لهاد الدرجه هادي؟ تسحروا لهاد الانسان هذا وتسحروا له وليداتو وتشتتوا عائلته. واش تدمر واش تديتو واش تجنيتم هاد الشيء هذا؟ حرام وعيب، حرام وعيب. خوتي وخواتاتي في الله، كاينه الناس اللي في قلبها البغض، وكاينه الناس اللي في قلبها الحسد، وكاينه الناس اللي ما تتبغيش الربح للناس. الانسان دائما كيتعطى من اقرب ناس ليه، اقرب ناس ليك ما عرفتش علاش بعض المرات كتلقاي الخير في البراني وما تلقايش في اقرب ناس اللي عندك. اقرب ناس اللي عندك كيشوفوك كنتي في واحد الميزيريا وطلعتي شويه لواحد الدرجه ما تيخليوكش تطلع، كيكوماسي الغيط والهضره بزاف، خاصهم يطيحوك باش ما كان الثمن. وهذا الشيء عيب وحرام وحشومه، يعني هذا الشيء ما عطاش في الدين ديالنا ديال الاسلام، راه ما تعطاش في ديننا يا خوتي خواتاتي. السحر راه تعطى للحوايج الناس اللي يعني ماشي مسلمين، حنا ولينا المسلمين كيخدشوا في كل شيء. يعني ملي كيشوفوا شي واحد دار شي طوموبيل ولا دار شي دار ولا دار شي مستقبل ولا دار شي مشروع ولا زوين مع مرتو ولا متفاهم مع الزوجه ديالو ولا راه ضحك مع البيت ديالو، خصهم لابد ما يدخلوا يشتتوا هاد العائله هذه، يعني يديروا لهم داك التهجاج. كل واحد فين يشوف المراه تقول الراجل ما تنطيقكش، والراجل يقول للمراه ما تنحملكش، والاطفال كتلقاي غزقاو الغواتات في الدار ونايض واحد الروينه ونايض واحد العافيه شعله في الدار.
هذا كله من اجل العين والسحر اخوتي وخواتاتي، لان هذا السحر ولا تاثر على عباد الله كاملين. دائما حميوا راسكم، ودائما حميوا راسكم بالقران الكريم وربي سبحانه وتعالى والرقيه الشرعيه. دائما تلقى في التلفازه ديالك وخليها مطلوقه اخوتي وخواتاتي، راها تتحمي بزاف ماشي غير شويه. والموضوع الزوج اللي غادي ندوزو ليه لامي حاده. لامي حاده كنطلب لك الشفاء من القلب ديالي يا خوتي خواتاتي. امي حاده راه مشات البارح مسكينه، يعني انا غنحط الفيديو لا غدا ليه، مشات يومين هادي للسبيطار مسكينه، كانت عيانه بزاف وكانت مريضه. واحد المرضى يعني هادشي نورمال تمرض اخوتي خواتاتي، هادشي اللي راه يجرى وهادشي اللي راه يتقال عليهم راه ماشي سهل الحل. واللي دائما كيقولوا قناه مخسوره، ما كيقولوش قناه مربوحه، دائما كيخرجوا كيقولوا قناه مخسوره، وانتم اللي خاسرين في لافير. هاد القناه واش تدارت لكم؟ هاد الناس واش تداروا لكم؟ انا كنخرج نقول كلمه الحق، انا ماشي جمونفو في المشاهده، انا خصني الرساله ديالي توصل. حتى طلعت هاد القناه بجهدكم نتوما المتتبعين، ما طلعتش غنقول الحمد لله كسبت ناس قلال، ولكن كسبت ناس اللي تيبغيو فاتحه فاعله الخير. وعجبتني الاخت سميره الزوجه ديال الاخ يونس، هنا تندير لك التحيه ديالك، يعني اللي خرجت وقالت انا كنتمنى الشفاء لامي حاده في اقرب وقت. هي ما دارت لي لا بيديها ولا برجليها، الولد ديالها هو اللي دار لي، هو اللي فعل لي. يعني العلم والله اختي الحبيبه، حنا دائما كنهضروا كنقولوا العلم والله، داكشي تانتي درتي هو دار، بجوج بكم صدقتوا ما صالحينش. ماشي غتقول هو دار وانا ما درتش، لان حتى انت يا اختي العزيزه راكي امراه ديال المجتمع، سرك تستريه، ما تفتحيش الاسرار ديالك. كان عندك شي بروبليم ما بينك وبين راجلك كسكتيه انت وراجلك، درك سي نورمال. كيشوفوا هاد السب وكيشوفوا هاد الشتم وكيشوفوا هاد القنوات تيطلعوا وما تيحترموش وما تيريسبكتوش، سي نورمال. هاد المراه ملي صيفطوها غير للسبيطار وما صيفطوهاش للقبر راه عندهم الزهر، قسما بالله لا راه عندها الزهر. راه اي وحده غادي تشوف بالله ولدها راه في واحد الحاجه كيوقع لان ما راحمينهاش الناس، لا بالهضره الخايبه هذا ما راحمينهاش الناس، سينو مالا مسكينه غتبقى ترد القلب ديالها، سواء طيح بالديابيت سواء طيح بالسكته قلبيه سواء، لان هذا الشيء راه ماشي سهل اخوتي، هذا الشيء خرج لهذا المجتمع. الاخت سميره انا عجبتيني فاش قلتي لها الله يشافيك، واخا خرجتي بالتصريحات وقلتي انايا لو كان جبرت الدم ديال ولادي نحيد الدم ديال ولادي نحيدهم هذوك الاطفال. وعجبتيني هنا كي خرجتي قلتي لها انا كنطلب لك الشفاء في اقرب وقت. كنقول لك الاخت سميره انا عطيت لك الشابو هنايا، وهنا زدتي كبرتي في النظره ديالي، ويا ربي ترجعي لعقلك، ويا ربي تبعدي على الهضره الخاويه، ويا ربي يا الحبيب تجمعي داك الوليدات ديالك، لان انت ما تخليش رزقك يديه غيرك. شكون اللي غادي يستولى على ديك المزرعه؟ انت راه عندك 4 ديال الاطفال مع داك الراجل، هو راه باقي كيبغيك وباقي كيموت عليك. نتمنى لك اختي العزيزه في اقرب وقت تبقاي ان شاء الله ترجع مع الزوج ديالك. تمنيت اختي تجمعي هذوك الوليدات وما تخليش رزقك يدي غيرك. دابا هادشي ناض بيناتكم الحسد وناض بيناتكم بزاف ديال الحوايج على الاخت ساره، والاخت ساره ما قالتش العيب، قالت لك الا طلقتي غادي نديه. يعني انت اللي تحاولي تجمعي الدار ديالك وتحاولي تجمعي وليداتك. في هاد رمضان حنا بغينا لكم غير الجمع ديال العائله، ديروا على وجه داك الناس الكبار اللي مساكن ما بقاوش كيتحملوا اكثر من هادشي هذا، يعني الناس الكبار ولاو حساسين بزاف كيوليو بحال البيبي الصغير. سيرتو لاله حاده مسكينه اللي راه في هذه الازمه الصحيه، كنطلب لك الشفاء في اقرب وقت. كنقول لك سيره لاله حاده الله يشافيك في اقرب وقت، وان شاء الله ترجعي الصحه ديالك جيده، وترجعي تعطينا الفيديوهات وتعطينا الروتينات اليوميين وتعطينا داكشي ديال البديه. خوتي وخواتاتي في الله، سي نورمال تمرض، لان هادشي وقع الضغط عليه بزاف. شكون واحد فين كيسب، وها اللي خارج كيطيح الهضره، وها اللي خارج كيزدح الهضره، وها اللي خارج كيسب، وها اللي خارج ما تيرحمش. هاد الناس هادو ما رحمهم لا بزاف لا شويه. حنا تنهضروا كلمه الحق، ما غنبغيو لا هاد الجهه ولا على هاد الجهه الطرف هذا. خوتي وخواتاتي انا كنعطي انتقاد، كنعطي حلو ماشي الضرب في الاعراض، كنقول لكم رجعوا القنوات لعقلكم، حاولوا راه العواشر هادي حاولوا ما تفلتوش الليله ديال النص. راه الانسان خاصو يصلي وخاصو يركع فيها، وشحال من دقيقه كتفوت راه كتفوتنا من العمر ديالنا. الناس راه باقيه خوتي خواتاتي جاهلين. علاش ربي ما بغاش يبعد علينا هذا المرض هذا؟ لان واش كتشوفوا عباد الله كتسطي الناس وبغيتوا ربي عاد يعفو علينا؟ لا، لان الناس ولات بالحسد والبغض ديالها، ولات كتسحر العزبه، كتسحر العزري، كتسحر المراه، كتسحر الكبار، كيهبلوا كيسطيو كيتقفوا العزبه على الزواج، كيتقفوا المراه على الاولاد على الانجاب. يعني ولا هادشي بزاف، هادشي كنا كنقولوا خرافات، ولكن لا خوتي خواتاتي هادشي راه واقعي، هادشي واقعي. الناس ولا تجري في هاد الحوايج ديال الشعوذه بزاف. كنقول لهم الله يعفو عليكم والله يرد بكم. الانسان دائما يكون مسلح براسو. خوتي وخواتاتي في الله المتتبعين ديال فاتحه فعيله الخير، قراو سوره البقره قبل ما تنعسوا، راه تحميكم 24 ساعه. وكي تخرجوا من داركم الصباح توجهوا لخدمتكم ولا خارجين، سوره البقره دائما تكون حجاب عندكم، يعني دائما
كتقراوها كتحمي وكترد على العين وكترد على الحسد. وش نقول لكم، الله يهدي ما خلق والله يرد الناس للطريق ديال سيدي ربي. نتمنى هذا الفيديو ديالي يكون خفيف ظريف خوتي خواتاتي، جبت لكم غير الجديد، ونتمنى ان شاء الله ترقبوا الجديد مع فاتحه فاعله الخير، وبارطاجوا مع العائله والحباب ديالكم. الله يعطيكم الحجه ويعطيكم ما تمنيتوا. انتم في رعايه الله وحفظه.